بسم الله الرحمن الرحيم. معانا ومعاكم برنامج 3 بونت المفضل لديكم ولدى ال 2050 سبسكرايبر. النهارده انا لوحدي، هنرجع تاني. المهم يعني احنا ان شاء الله نتجمع احنا التلاتة، مش عارفين امتى بس ان شاء الله نتجمع احنا التلاتة. ما قدرناش الصراحة ان احنا نسكت اكتر من كده على العبث اللي بيحصل. احنا كنا اتكلمنا اللي فاتت عن العبث الكروي اللي حصل يعني في الاسابيع اللي فاتت، والفلوس كتير اللي كانت بتترمى. بنحاول ان احنا نجمع ان شاء الله اثباتات كتير على العبث ده برضه، يعني ده ملف كبير هنتكلم فيه باستفاضة اكتر. بس ماتش المصري والاهلي اللي فات كان قمة العبث الكروي للفرقتين. يعني انا ممكن مثلا اتفهم ان النادي المصري ما قدرش ان هو يعني يوصل كتير بسبب قوة الفريق، او يعني زي ما تقول الفاليو بتاع الفريق بتاع النادي المصري قصاد الفاليو بتاع الفريق النادي الاهلي، وده اللوجيك. خلاص تمام، احنا عارفين. لكن انا مش قادر افهم ليه فريق زي النادي الاهلي بملايين الملايين اللي بتدفع لكل لعيب، ومن الانتقال للمرتب لمميزات حد زي جراديشار ده قصاد المرمى 3 أو 4 مرات ما قدرش ان هو يسجل هدف واحد. حد زي محمد هاني، احنا زهقنا من كتر الكلام عليه. حد زي طاهر محمد طاهر، الحاج همبرجر، انا مش قادر ان انا افهم هو يعني لحد امتى هيفضل. احنا هنفضل ملزمين ان احنا نتفرج عليه ونشجعه. من طلعت محمد الشناوي اللي ملهاش لازمه، للحاج ار2 مستر ار2 اللي كان لو حد لاحظ الشوط الاولاني كان عايز يجيب ار2 من نص الملعب، هو مش عارف يجيبها من قدام الجون وهو الجون فاضي، فكان عايز يجيبها من نص الملعب. انا فعلا زهقت من الفريق كله، مش فريق النادي الاهلي ككيان. أنا زهقت من الفريق كله خلاص، من اداره ولاعيبه وجهاز فني وجهاز مساعد وكل الكلام ده. انا فعلا بدات ان انا اتخنق منه، وواحد عايز ياخد راحه من العبث اللي بيحصل. فعلا فعلا فريق لا يستحق ان انت تشجعه، فريق لا يستحق ان انت تديله مجهود او وقت من يومك اللي انت تتفرج عليه او تتكلم حتى عليه. حتى انا بفكر في فترة ان انا خلاص، انا مش حتى اخد بطولة او ما خدش بطولة، خلاص انا بفكر فترة ان انا آه، يعني قط اي كلام عليه لحد لما الدنيا تتحسن، خصوصا ان مستر محمود الخطيب اتجدد له تاني. فاحنا معناه ان احنا لسه في العبث ده تاني تقريبا 4 أو 5 أو 6 أو 100 سنة، انا معرفش الى متى سيظل محمود الخطيب رئيسا للنادي الاهلي بالعبث والعته الكروي اللي بيحصل. لما تطلع لي ان ميزانية النادي الاهلي المالية قفلت على 8 مليار، ويعني معلش، انت الفرق بين ال 8 مليار والمليار ايه؟ ما انت النهارده تيجي تقول لي ما حدش عايز مننا فلوس ومعانا 8 مليار. 8 مليار في البنك زيها زي مليار، زيها زي 100 مليون. طول ما انت فرقتك بالعبث ده، طول ما انت بتجدد لناس وبتدي فلوس لناس مش قد المسؤولية علشان توفر 10 ولا 20 مليون، فهتروح بطولة تخسرها فتخسر فلوس أكتر. فده معناه إن أنت عندك يعني عجز أو فقر فكري في دماغك، ومحتاج إن أنت تغير المنظومة دي ككل. الموضوع أخد أكتر من حقه، بس كان في حاجة صراحة الواحد بيحب يضحك عليها كل فترة. عندنا فريق ما بينسناش في الضحك، وما بينسناش في تغيير المود، ما بينسناش ان هو واقف على طول جنبنا في اصعب وقت، يخليك حتى تغير مودك كده تخليه حلو. هو يعني نادي الزمالك الشقيق النهارده اتوقف له القيد 3 قواضي. طبعا احنا كنا فاكرين لحد من ساعتين 3 ان ال3 قواضي دول ل3 اشخاص يعني، فاستغربنا طلعوا من شخص واحد. ف وهو على كام مبلغ تافه؟ انت بتتكلم 120 ألف عندي بس تعقيب صغير، يجي يقول لك الناس الزملكاويه اللي بتخش على الصفحات الاهلاويه لما بتيجي تنزل الخبر فتيجي تقول لك
ما تدفع انت الرضا سليم وتدفع انت الكل، ما احنا بندفع يعني، احنا بنشيل اخطائنا، عندنا خطأ، عملنا خطأ في التعاقد، عملنا خطأ في اختيار غلط، عملنا في حاجات كتير عملناها، فاحنا بدل ما احنا نتسبب في ان الفريق يقف قيده او يبقى في مشاكل او في قواضي في الفيفا، الموضوع باختصار جدا بيتلم، واحنا بندفع ثمن الموضوع، وفي نفس الوقت بيبقى عندنا ميزانية فايضة، فاحنا الحمد لله ماشيين كويس. انا المشكله انت اللي عندك ان انت فريقك مش بيدفع، فريقك بينصب على الناس، فيا ريت تركز في فريقك وتبطل كومنتات، ويعني ولما تلوم لوم اللي جاب، يعني هتلوم النادي الاهلي ليه؟ يعني انت ايه اللي دخل النادي الاهلي في ان انت اخترت غلط، واخترت غلط ومعكش فلوس تدفع له؟ المهم الواحد كان والله مخنوق لحد ما شاف الخبر ابتدى يضحك شويه. النهارده احنا كيوم الثلاث عندنا بداية رجوع القمة والإثارة بعد يعني الترشي اللي احنا شفناه ده، في كيكة ان شاء الله تتشاف النهارده، وهي كيكة دوري أبطال أوروبا. النهارده في ماتشين ان شاء الله يبقوا مهمين جدا، واحنا يعني حابين الماتشات دي، وهي ليفربول مع ريال مدريد، في برضو باريس سان جيرمان مع اسمه ايه، بايرن ميونخ. تمام. هل في حاجة تانية ممكن الواحد يتكلم فيها النهاردة؟ ما اعتقدش. لكن في المفضل الى قلبي، بما اني مشجع قديم دلوقتي، يعني جلاتا سراي ان شاء الله يلعب امتى؟ انا مش سراي يلعب امتى، استنى، يعني كلام ايه، هو فين؟ انا مش موجود، او يعني مش فاكر الصراحة. او بكره يا عم، عادي بكره، اياكس وجلاتا سراي، ما أنا بقول برضه هو الراجل راح فين. معلش عشان مش هنقط فالدنيا تبقى، المهم ان اياكس وجلاتا سراي. اياكس زي ما انتم عارفين ان هو الاخير على دوري ابطال اوروبا، نتمنى الفوز لجلاتا سراي دلوقتي. وانا شايف والله صدقوني ان الدوري التركي في تصاعد مستمر وهيخش، ممكن يحصل ريبليس بينه وبين الدوري الفرنسي، لان الدوري الفرنسي ما عادش فيه تنافس قوي. آه، فبكره عندي ماتش مهم يعني بالنسبه لي كمشجع لجلاتا سراي، بس غير كده بعد بكره اللي هو ان شاء الله يوم الخميس اعتقد، صح يوم الخميس، هنبتدي ماتشات متصدر الدوري مع ثالث الدوري، صح تقريبا الثالث او الثاني، يعني حتى النادي الاهلي هيبقى الثالث بعد بيراميدز ما يرجع يلعب، فمتصدر الدوري مع ثالث الدوري، والزمالك مع بيراميدز اللي هو يبقى الرابع الدوري مع اول الدوري، بعد ما بيراميدز يخلص. يعني نتمنى لبيراميدز السقوط، نتمنى الأسوأ للإسماعيلي، نتمنى الفوز لجالاتا سراي، ونتمنى يعني حل مجلس إدارة النادي الأهلي والاستغناء عن 20 لعيب من النادي الأهلي. أنا بس أحب إن أنا ممكن أسيب اليو ديانج ويعني ياسر ابراهيم، انا يعني بحبهم، فانا يعني الباقي كله بالنسبه لي ما يخشش دماغي يعني، ملوش لازمه. المهم اشوفكم ان شاء الله في حلقه جديده، حلقه ملهاش لازمه، بس مش دي الفقره، بس يعني احنا قلنا بننزل جمعه وتلات، فنثبت الجمعه والتلات. سلام.